السلام عليكم، واش راكم؟ J'espère راكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيتكم ب une recette جديده، وصفه جديده، donc les mini quiches à la viande hachée. يلا بينا مع مقادير. Donc في هذه الوصفة نحتاج زوز كيسان تاع الفرينة مع زوز مغارف زيت، شوية ملح. نزيد نخلطو مليح. Donc هنا نخلطو bien ومن بعديكا نزيدو مغرفة صغيرة ولا نص مغرفة صغيرة de la levure chimique، voilà، ونزيدو عظمة. Donc ونلمو، لكن ما تلملكمش تقدروا تزيدوا مغرف الى 3 مغارف maximum تاع ماء وتلموها حتى تولي la pâte كيما هكا. Donc خليوها un peu se reposer شويه، تروبوزي واحد 20 15 minutes، ومن بعديكا تحكموا les moules تاع les quiches voilà وتخدموا les quiches تاعكم voilà، vous aplatissez bien هذيك la pâte تاعكم في le moule، ومن بعديكا تعملوا des petits trous à l'aide d'une fourchette وتحطوهم في ال congélateur باش تحكم روحها، باش كي تروحوا طيبوها في ال four ما ديفورماش، ما تبدلش الشكل تاعها. Voilà، فتحطوها في ال congélateur 15 30 دقيقة ومن بعديكا طيبوها نص طياب، طيبوا la pâte تاعكم نص طياب. Entre-temps واش راح نديرو la farce تاعنا. واش نحتاجو في la farce؟ رايحين نحتاجو شوية زيت في مقله، نحطو شوية زيت، بصله، ونزيدو de la viande hachée مع شوية ملح، شوية فلفل كحل وشوية la cannelle. Donc لا كان ما عندكمش، ما تحبوش la cannelle، ما تحطوهاش. نخلطو مليح حتى يطيب هذيك la viande hachée ونحطوه de côté، ونزيدو في المقله اللي utilisناها تاع la viande hachée، نزيدو نحطو شوية زبدة فيها ونديرو des oignons، on va les caraméliser، voilà، ومن بعديكا نحط dès qu'ils ont une belle couleur هكا نحطوهم de côté. Après نزيدو نحتاجو زوز عظمات، la crème fraîche، شوية fromage facultatif الا حبيتو تحطو، ونزيد ونخلطو مليح مع شوية ملح، شوية فلفل كحل، ونزيدو هذيك la farce اللي درناها la viande hachée، ونزيدو les oignons caramélisés، نخلطو مليح ونزيدو un peu de fromage râpé، voilà، ونخلطو. انا زدت شويه، شفت الوحدة ال mélange تاعي شوية شايح، donc زدت له شوية la crème liquide. Voilà، هنا les quiches، les mini quiches تاعنا طابو نص طياب، ما نطيبوهمش مليح، نص طياب. دوك نحيهم les moules تاعهم ونبدا tout simplement نحط في la farce تاعي ونكملهم الطياب تاعهم حتى يوليو une belle couleur dorée. ونزيدو لهم، تحبوا تزيدوا زيتون من الفوق، تحبوا تزيدوا fromage râpé، تحبوا تخليهم هكا، كيما تحبوا. و voilà، donc لا كان la recette هذه عجبتكم ما تنسونيش ب like واشتراك في القناة ودعموني، ونقول لكم شكرا ونقول لكم الى وصفة جديدة ان شاء الله. السلام عليكم.